هذا الوقت طانيا كرار هواي، 3 ساعات ما دار 4. شو اسوي؟ اغسل السيارة هي ساعة، نص ساعة. ها حجي، واشتغل بل يقولون خوش بي بنات. هي فرصتي كرار، بعد ما يعطيني اياها. يا ابو البنات يحب الجانجر. ها بنية لك، طلبت بنية، هي فرصة بالعمر، كرار بعد يعطيني اياها لك بنية. وين هذا الادب سز؟ صار ساعة ما طالبته، وهاي الشركة شكو اسبوع يدزون علي. يا بخت، اعذريني، انا اسف، شوي تاخرت عليك، وتعرفين الزحام وتقاطع وهاي. لا عادي اخي، هواي صار ويانا. هذا الانسان بيه كلش محترم، اول مرة صار ويانا. فدوى الله، ايش قد محترم وراقي. اقول لك اختي، ليش ما تجي هنا بالصدر تبريد وهاي احسن، هناك حارة. اشكرك اخي اشكرك، هناك جو زين. يا بنتي تعالي هنا، خلينا نضحك نتونس، شغل اغنية، قاعدة اللي ورا المن. اشكرك اخي، مو قلنا اشكرك، كافي عاد. يا بس ما صار شيء، هسه اعطينا الرقم، ال user، شنو هي السالفة؟ هسه شكو انت وقفت هنا؟ روح عين، اطلع اطلع. يا بس كل شيء ما صار، برا تعطيني ديش. انجب لك متحرك، ترى جاي اصورك، اذا ما اخزك وشهرك. شوفوا يا عالم، هاي السيارات مالتهم، ما يستحون على نفسهم. شوف الكلام وقلة الادب. خليني اصور رقم، اقف اقف اقف، ابغى اصور رقم. ايش بيها؟ انا راح اصور الرقم، اشرد لك اشرد. خرب يومك ابو التاكسي، يقول لي دقيقة ويمك، دقيقة ويمك، لك ايش قد زاحف عباله بنية. بعد كله اطلب بحساب اختي احسن، اريد تاكسي اطلب بحساب اختي، ما يتخنون. لا لو انا غلطان والله، خلنا نطبق عليه. وقف وقف، وين؟ ها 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 ها. الا طلبت بنيه، شو انت ولد؟ مو هي هاي التاكسي لو هاي لا مال بنية. الشركة؟ ايه بتاكسي هاي. ايه شو هاي طلبت بنيه، انت ولد؟ ايش فيه يضحك؟ امشي زواحف، ايه لو طالبك ولد كان اعطيتني رفض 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 رفض، بس شفته بنية جيته وركض. يلا يلا. ليك شنو مخلي التبريد عليك؟ تدلل علي لك اياه. عريس، والله عليك. عليت لك اياه. لو بنية فولتوه تفول. عمو، انت طريقك بعيد وانا نا اخوي متانيني إيه؟ ويجي يروح بالسيارة، انا زكي تاخذ تاكسي. كان شلون جيتني عبالك بنية، كان وصلتها وين؟ الكركوك. ها كرار. اخويا شنو السالفة؟ وين كنا؟ ضل بالي عليه. معود هذول يغسلون بالسيارة وما يعرفون، اربع مرات غسلوهم من جديد. اربع مرات؟ اي، وبدلوا دهن. عاشت ايدك والله، عاشت هذا ايدك. السويتش. عبيس، ما بيها شي السيارة؟ ما بي شيء، قوم افحصوا. هاي شو مسوي هاي؟ شنو هاي الفضيحة؟ لك عبيس! عبيس! ها كرار. تعال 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 ولك، شنو هاي الفضيحة؟ شو هاي بنت الكلب؟ شنو نشرتها؟ شنو الموضوع؟ كرار، هذا مو اني. احكي الموضوع، شنو لاعقك بالبنكية؟ كرار، ودي اشتغل تاكسي، نزلت هذا التطبيق وقمت اشتغل به. بمن؟ تطبيق. تشتغل بالجارجر؟ اي تاكسي. لك انا افولها ب 50,000 يومية، انت تشتغل انت انا.